السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نبداو في الفيزياء، الكهرباء، المكثف، كوندونساتور. ان كوندونساتور او المكثف. الوغ شنو هو المكثف؟ مسألة بسيطة. كناخدو فلزين، قطعتين او صفيحتين فلزيتين، يعني وحده دايره هاك مثلا، وحده مقابله ولا متقابله معه، يعني بحال هاد الشكل متقابلين بعضياتهم. وهنا كندير واحد الرابط، وهنا وكذلك رابط، وكنجيو لهنا وكندير واحد المولد كهربائي. اذا هاد الصفيحتين فلزيتين بيناتهم كنديروا ما يسمى بالعازل، او شبه موصل، ان سيمي كونديكتور، ولا تندير واحد العازل بيناتهم باش وحده ما تقاش مع الاخرى. اذا هذا يعني هي التكنولوجيا ديالها، ولكن لا موديليزاسيون ولا نمذجه هذا المكثف ديما كنقول لكم ها وحده، الصفيحه الثانيه وهاد الصفيحه هذه كنسموها هذا لابوس، اللابوس ا واللابوس بي. في هاد اللابوس كنديرو هاك، وهنا كنديرو عازل بيناتهم. اش كيوقع؟ كنديرو هنا في واحد المولد كهربائي. اش كيوقع؟ هنا هذا القطب الموجب وهذا القطب السالب. ياك بون جو ميكسكوز، هنا غادي نزيد نطولو شويه باش ناخدو هنا بهذا الشكل. الوغ اش كيوقع هنا؟ هاد الصفيحه اللي كاينه هنا، هاد الالكترونات ديالها الحره، الكترونات اش كدير؟ الكترون سالب كيجي جاي هاك، هاد الالكترون كيجي هو وغادي في هاد الاتجاه. علاش؟ لان كيمشي لهنا لهاد الشحنه الموجبه، هادي هنا الكترونات كيمشيو لهنا وكيضربوا الدوره وكيرجعوا جايين هاك، كيكملوا وتيرجعوا من هنا وكيجيو لهادي. اذا إلا حيدنا واحد الشحنة سالبة اش كتظهر؟ شحنة موجبة، وهنايا هاد الشحنة السالبة غادي تضاف هنا. ذلك ودوالك حتى اش كيصبح عندنا هاد التوتر اللي درناه هنا، هاد المولد عنده واحد التوتر ديالو او. اش كيصبح عندنا؟ كيصبح عندنا كيبقاو يدوزو حتى كيولي هنايا توازن. حيت كيحدث التوازن اش كتولي عندنا؟ هاد اللابوس ا ها هو، والبي هكذا، هذا تيولي موجب وهذا سالب. فهمنا؟ اذا هاد المولد الكهربائي ولا هاد المنبع، هاد المولد الكهربائي شنو كيدير؟ بحال البومبو، غادي ناخذو بحال اون بومب. اون بومب يعني واحد المضخه غادي تضخ الالكترونات، وملي كيتحيد الالكترون اش كتبقى بلاصتو؟ موجبه. كيضخ هاد الالكترونات كيجيبو من هنا. واضح؟ اذا هاد اللابوس هكذا الا خدينا هنا وهنا ودرنا له النقطه بي هنا والنقطه ا هنا لنفرض، غادي نعطيو بالشكل ديالو. هنا فاش درنا له هكذا اشنو عنده؟ كان لاصق في واحد المولد ها هو هاك. اذا كاين تيار هنا غنسميه اي، وكاين توتر او ا بي. التوتر كيكون عكس التيار فاش في المستقبلات. اذا هادشي كامل غادي نمحي. الوغ هنا يعني شحال كاين من شحنه موجبه؟ نفرض 1 2 3 4 5 6 7، غادي يكونوا هنا خص يكونوا هنا 7. اذا هاد المكثف عنده واحد السعه، قدره باش يحتفظ بالشحنات. شكون هي هذه القدره؟ كنسموها السي. السي هي اش؟ سعه
المكتف. Capacité du condensateur. Donc, ça veut dire la capacité de condensateur, c'est-à-dire la capacité de réserver une énergie électrique propre à lui. Donc, هذا الشيء اللي غادي نشدو حنا على المكتف. هنا التيار وهنا واحد التوتر او ولا اللي سميتو هنا او ا سي. دابا حنا غادي نبداو نشتغلوا غير بهذا وبلا هذا الشحن. اذا غادي نمحي هذه القضيه هنا غير باش نحيدوا هذاك اللبس اللي كيكون عندكم. شنو هو المكتف مع شنو هذا المكتف؟ المكتف شنو هو؟ صفيحتين من الفلز متقابلتين وبيناتهم واحد العازل باش ما يكونش بيناتهم اتصال، وكنجبدوهم تلصقوهم مع واحد مولد كهربائي باش نديرو باش ندخلوا الالكترونات من واحد الصفيحه للصفيحه الثانيه. واضح؟ دونك انا غادي نلخص هذه القضيه هنا بهذا الشكل ا بي. انا هذا غادي نمحيه، وباش غادي نبداو نخدمو دائما هو هذا ا بي، وهذا كنسميوه كاباسيتي سي. هاد سي باش الوحده ديالها وحدتها الفراد، فاراداي. دونك فاراداي، دونك الوحده ديالها الفراد. اذا انا في هذا سميتو هنا بحال نجي ندرس هذا المكتف كاع نقرا عليه كاع الخصائص ديالو. دونك غادي ناخذوا التيار غادي هاك، التوتر خدينا هنا ان جينيراتور، الوغ هنا او. الا بغيت ناخذ ا بي لاحظوا معايا واحد القضيه جد مهمه، راه كاينه شي خطرات غنبداو نكتبوا او صغيره يعني بدلاله تي، يعني داله زمنيه، ولكن كاين شي خطرات غادي نكتبوا او هذه ثابته. كلهم تيمثلوا لنا التوتر، غير بحال يكونوا متغير، يعني كيكون التوتر متغير، في هذيك الحاله كنديروا او تي. واضح؟ اذا غادي نجي انا نكتب هنا او سي ديالي. او سي شنو هو في لا كاباسيتي؟ هو او الا بغيتو ا بي سي فو فولي، هو او ا بي، وهو دونك هذا هو التوتر، والتيار ها هو اي. دونك شنو هي العلاقه بين اي و او؟ هذا هو اللي عندنا في بيت القصيد، او مع اي. الوغ هنا كو ا وهنا كو بي، ديك الشحنه اللي خديت قبيله هنا كو ا كو بي. كو ا اكبر من صفر و كو بي اصغر من صفر، اذا غادي نوضعو كو ا هي كو. واش غادي نكتبو؟ شنو هي التيار؟ التيار بصفه عامه هو مشتقه ديال يعني الصبيب ديال الشحن. التيار الكهربائي شنو هو؟ يعني شحال من شحنه في الثانيه، هذا هو التيار. وكنعرفوا التيار الوحده ديالو اش؟ الامبير، وكو الوحده ديالها الكولوم. ا امبير و كو كولوم. دونك اي ها هي عندنا. وعندنا علاقه اخرى جد مهمه، العلاقه بين او سي و سي و كو. هاد كو ايكال سي او، سي او سي. هاد جوج الحوايج جد مهمين، هاد جوج العلاقات مهمه. التيار هو المشتقه او التغير ديال الشحنه في هاد سميتو في هاد لارماتور، وكو الشحنه اللي غادي ياخذها باش غادي تشحن الكوندونساتور هي سي في او، والسي هي سعه المكتف. اذا الا عطينا هاد المسائل صافي غادي ناخذوا علاقه بين هاد التيار. الوغ هاد العلاقات اللي نحسب تيار اي اشنو هو؟ اي شنو هو؟ هو دي دو كيو سور دي تي، هذا في التعريف. ولا عوضنا كيو هنا بالسي اش تعطينا دي سور دي تي ديال سي يو سي. اي كتساوي نخرجوا السي على برا، سي دي دو تي
يو سي. هذه مهمة، هذا التيار. دونك هادو علاقات بصفة عامة، هادو نعقلو عليهم. دابا اش غادي ندير؟ هاد المكتف دابا غادي نشتغلوا به فاش؟ غادي نشتغلوا به في واحد الدارة كهربائية. يعني غادي ناخذ انا واحد الدارة هنايا كهربائية، لاحظوا فيها واحد الموصل اومي، وهنا المكتف سي ديالنا، وهنا قاطع تيار. داكوغ بون، هنا قاطع التيار وهنا مولد كهربائي. دونك اون فوا غادي نسد قاطع التيار اش غادي يوقع؟ دونك هنا انا بهاد العلاقات اللي هنا جو في افاسي سوسي، وغادي نعقلها على هاد الجوج، وهادي خرجتها منه. داكوغ. هنا غادي نخدمو شي شويه، وهذا الشيء باش اللي غادي يجي دابا في هذا الطرح هو باش غادي ديرو تشتغلوا. لاحظوا عندي ا هنا، وهنا بي، وهنا سي. الوغ التيار سديت القاطع التيار كا هنا، اش وقع؟ التيار غادي يمر من هنا، دونك التيار اي ها هو هذا، غادي يدوز من هنا، غادي يدوز من هنا، وغادي يرجع بطبيعة الحال يرجع للمولد. عندي هذا التوتر هنا ها هو يو ا بي، من هنا لهنا، ومن هنا لهنا يو بي سي. يو صغيرة بقينا يو بي سي. هاد يو ا بي، يو ا بي كنعرفو حسب قانون اوم، لا لوا دوم، اشنو هي؟ يو إيكال ار اي، قانون اوم، لا لوا دوم. فهمنا عليها؟ غادي يبقى لي بي سي، هذا يو بي سي، وبارفوا كنسميوه يو سي، يو سي. داكور. نسميه انا هنا يو سي، خليهم بعد نختزلو. يو بي سي هو هذا اللي هنا. اش قلنا قبيله؟ يو بي سي كانت عندنا العلاقه نعاودها، كيو كتساوي سي يو، كيو كتساوي سي يو. دابا بغيت يو هي كيو على سي، هي واحد على سي كيو. داكوغ. الوغ من هاد جوج علاقات هادو انا بغيت من هاد جوج علاقات عندي لدينا كذلك يو ا بي زائد يو بي سي. اشنو هي؟ يو ا بي زائد يو بي سي. الا درنا علاقه بحال علاقه شارل، هاد بي مع بي كتمشي كتبقى هي يو ا سي، يو ا سي هي هادي كامله، ولا نسميوها حنا يو. هذه هي يو صافي. إذن هادي من هنا لهنا يو هي هادي زائد هادي. واضح؟ يعني بصيغة أخرى هي ار. ألوغ هادي علاقة واحد، هادي علاقة جوج. ألوغ غادي نحاول أنا ندير واحد الربط هنايا. غتبقى عندي غير هاد الدالة هادي هنايا يو اي سي، غادي نجيبها. راه عندي ديجا اش درنا. اي سي هي اي سي كوا لدينا، راه شفتو من قبل اي لقيناها هي سي دي. اي هي سي دي ديال بي سي، دي دو يو بي سي سور دي تي. راه شفنا قبيله. دونك انا الا جيت بغيت نعوض هاد يو بي سي اللي هنا، نقدر نعوض هذا هنا. اذن يو بي سي، يو بي ا، يو ا بي، يو ا بي اشنو هي؟ هي ار اي، و اي هي دي دو يو سي دو بي سي سور دي تي.
دونك ها ار بهذا الشكل، يو بي بهذا الشكل. عوضت اي باش من هنا، هاد من هنا وضعتها هنا في ار. دونك غادي نجي لهاد العلاقة ثلاثة في ثلاثة اش عندنا؟ إلا درنا هاد العلاقة في ثلاثة اش عندي؟ يو بي ها هي ار دي دو يو بي سي سور دي تي، سي سا، بلوس كوا؟ بلوس بي سي، داكور؟ يو بي سي كتساوي يو. هاد العلاقة جد مهمة، هادي نقدر نكتبها بشكل تالي. لاحظوا غادي نوضع انا يو، هاد يو بي سي، يو بي سي هي يو سي، يعني توتر عند مربطي المكتف هو او سي. إلا وضعنا هاد النضاع أو غادي نرجع لهاد العلاقة ار، فوالا. الوغ ار يو سي، اتوندي، اي كاينه هنا يو بي بي سي. Oui. Donc si on remplace, il nous manque un C. Et voilà C. Il nous manque un C. Voilà. Voilà. Il nous manque un C. Et C, c'est ça. Donc si on remplace I là-bas, RC. RC. Voilà. C'est ça. Regardez bien. شوفوا هنا. كتبنا I هي C D de IC de UBC sur DT، هي اللي شفنا في ديك الديمونستراسيون قبل برهنا عليها. ودابا اش بغينا نديرو؟ بغينا نعوضو هاد اي، هادي اللي هنا غادي نعوضوها هنا. دونك هاد اي ها هي ولكن في ار في اوكي. دونك هاد ليكواسيون هنا الا درنا يو سي هي بي سي غادي نجيو نعوضوها. اش غتعطينا؟ ار سي كوا زيدو دي دو يو سي سور دي تي بلوس كوا يو سي ايكال ا يو. سي سا، هذه هي المعادلة التفاضلية. دونك هاد ليكواسيون ديفيرونسيال لاش وصلنا هنا اللي تري اوتيل. لاحظوا يو سي ها هي هذه هي يو سي، يعني هي بي سي ولا نسموها يو سي. دونك هاد يو سي عندها هنا. الوغ غادي نرجعو للرياضيات. هذه معادلة تفاضلية حلها على شكل الحل ديال هذه المعادلة التفاضلية. شنو هي المعادلة التفاضلية؟ المعادلة التفاضلية هي معادلة اللي كيكون فيها الدالة والمشتقات ديالها، تكون المشتقة الأولى والثانية والثالثة كيما بغاتو. هذه كتسمى معادلة تفاضلية وهي اللي كتسيريها في الفيزياء. حنا اش عندنا هنا؟ عندنا هذه المعادلة التفاضلية بحال درنا ار سي اش يو بريم سي دو تي بلوس يو سي يقال ا يو. لاحظوا الدالة والمشتقة ديالها، المشتقة الأولى هذه يو سي تساوي يو. إذن هادو هما المعادلات التفاضلية، غتشوفوا في الرياضيات. إذا حنا اللي عندنا الغرض به وهو أنه هذه المعادلة من هذا النوع اللي كتسمى معادلة تفاضلية نزيدو نكملو من الدرجة الأولى، حلها على الشكل التالي. هذه المعادلة التفاضلية الحل ديالها على الشكل التالي كيكون هو U C de T égale A exponentielle moins MT plus B. هذه واحد المسألة مفروغ منها.
اذا فاش كتكون عندنا واحد المعادله تفاضليه من الدرجه الاولى، الحل ديالها هو هذا. دابا يجب تحديد كل من بي و ا و ام. هذا هو الغرض. خصنا نعرفوا شكون هي ام، شكون هي ا، شكون هي بي. هكذا. الو هنا كتختلف الطرق. هنا كيختلفوا الاساتذه في حل هذه المعادله. انا هذه المعادله غادي نفصلها لجوج الاصناف وغادي نخدمها بالرياضيات محضه. يعني لا فيزيك سي لا فيزيك، ولكن انا غادي نخدمها بالرياضيات. الوغ جو فاس سوسي، وغادي نقسم لكم هاد الجدول لجوج باش نهنيكم من جوج ديال الحالات. هنا الشحن وهنا التفريغ. بمعنى الكوندونساتور اللي هضرنا عليه وين داك المكتف اش كيدير؟ فاش كيكون في الاول خاوي كنديروه في واحد البطاريه ولا واحد المنبع، يعني واحد كنعطيو واحد واحد الشحنه ولا التوتر الافضل، يعني كنديروه في واحد الداره فيها واحد المنبع تيار ولا توتر. اش كيوقع؟ كتبدا تشحن واحد الوقت صاي. دونك هذيك التشحن غادي نشوفوها هكذا. لاحظوا في التجربه، هذه التجربه الا خدينا لوسيلوسكوب وخدينا سميتو عند الشحن اش كيكون؟ هنا تي وهنا اش يو سي. داكور. الوغ في هاد الشحن اش